السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال، تسموا التورس ديالكم إن شاء الله. اليوم 20/6/2021 إن شاء الله، اليوم الأحد غادي نصور لكم واحد الفيديو إن شاء الله. يعني هذا فيديو اللي كيجي اختصار وباقي غنصور لكم اللايف أصدقائي، فخليكم معايا في الفيديو. ما تنساوش بارطاج الفيديو أصدقائي، بارطاج هو أهم شيء. وتحياتي للخوت كاملين واحد واحد. انا الخوت نبدا لكم هنايا، فهنايا كاين واحد الفريخاس ديال الكاميرا الخوت الاخ محسن، كذلك عنده واحد المقينين 100 درهم، فريخات حتى هما 100 درهم. واحد باريخه باعه، ها هي فين هي هادي باعه 120 درهم، 120 درهم تباعت هادي بالبريركه ديالها بكلشي. هنايا كاينه فريخات ديال الكنار 120 درهم الخوت عاود. الله يبارك. هيدا الرجال انا الخوت انا البياساس ديالي عاوتاني سبانك اللهم بارك. هنا كاينه جوج فريخات، كاينه جوج نتيوات هنايا عاديين، هنايا عاود كاينه جوج فريخات ديال سبانكل عاود. اللهم بارك الخوت. انا الرامش كما كتشوفوا ما شاء الله. هنا كاينه هاد البياساس هاد ليزانس هنايا. الله هادو يجابو من شفت كار ولا لا انت ما كيبيعهمش. انا الزبره عاوتاني الاخ ياسين. ياسين شحال كيبقاو الزبرات الخاو؟ غنطيق واش مزيك ولا هي كنخرج احسن. بلاتي ما عملش اللايف دابا قول. انا الخوت الاخ ياسين وقفنا الفيديو، فالزبرات 100 درهم الكوبله الخوت. انا اللهم بارك. انا كما كتشوفوا هنا كاينه بيروش مخلط، وانا كما كتشوفوا هنايا بيروش كاينه العادي، وكاينه عنده حتى سبانجل اللهم بارك. بحال هاد الكار هذا راه سبانجل الخوت، هاد الفريخ هذا راه سبانجل كذلك. عنده واحد الديزاين السماعه عاود. هنا عنده هادو فروخه ياسين هاد كاروبسين. شحال الثمن ديالو مع عمي؟ شحال الثمن ديالو؟ 650 هذا. انا الخوت اللهم بارك. هنايا كاين هاد الهاولون هذا مبيع قفيزات عاوتاني، هنايا قفيزات عاود. انا اللهم بارك. هادو خاد عباري الاخ عباري برشان عاود اليوتيوبر ديالنا عاوتاني، الدراري المختصه في الحمام. انا اللهم بارك. قفيزات عاوتاني، قفيزات صغارين، قفيزات تسد الوكالات. انا الخص اللهم بارك ماكله الحمام والذره بشنا كذلك. المهم كيجي يشارك معنا هو الصديق ديالنا. انا الخوت كما كتشوفوا. انا الخوت فريخات كنار عاوتاني هنايا كذلك بيروش. انا الخوت المهم كلشي 350 الف. انا الخص فريخاس اللهم بارك، فريخاس ديال المقنين اللي بغى شي حاجه عاود. ها 100 درهم. انا اللهم بارك. ما يوصلكش لواحد هنا. انا اللهم بارك. انا بياساس عاود هنايا. المهم كلشي 100 درهم الخص، اللي بغى شي حاجه مرحبا. سوق الفلوجه هادو نساوي هادو 50 درهم. هانتوما الخص كما كتشوف. انا الخص كاينه بياسه موزايك هنايا نتوما، واحد الكيوار هنا. شحال هاد النتيوه هادي؟ 200 درهم هادي الخوت، 200 درهم. انا اللهم بارك الخوت. كان الصديق ديالنا شحال هذا الرئيس؟ 170 كيوا هذا 170 الخوت. هذا بوي وطنيه تبارك الله دومينو. وهذا شحال الرئيس؟ هذا 200 درهم الخوت. الثمن هذا ديالو فيكس 200 درهم، ثمن مناسب. انا الخوت مع الاخ ديالنا الفاسي عاود ديما حاضر ناظر.
بياسس اللهم بارك، كانر ديالو كلشي ديالو، والاثمنه عاود جد مناسبه الخوت. اللهم بارك. هذا مزبط انايا الخوت، كيش عامل مقلين مزبط. انا الخوت هنايا شي فريخات باقيين صغارين هاد المره. انا الخوت هادو فريخات هنايا 130 درهم، 130 درهم هذا. راه تا هو دايز مع الشوايه والحولي غادي معاه. انا الخوت الاخ رضوان اللهم بارك بدا مشيرع ديالو تا هو في السوق عاود، غنطلبوا الله ييسر له الامور بيدو مولوع 100%. الله يجيب له الف تيسير، بغا شي حاجه في السوق فلوج. انا الخوت عاود مبقيين الناس هنايا. المهم بقانا داخلين هنايا اليوم في الصباح في السوق. 120 درهم هادو الخوت. كيما كتشوف كاين هنايا واحد البياسه عاوتاني ذكر تبارك الله مزيون. هذا شحال ديالو؟ هذا تباع لواحد السيد. هذا تباع، هذا اختاروا شي واحد الخوت. انا خص الله بارك. كاين هنايا واحد البياسه. شحال هاد الصفيفه راه الرئيس؟ 150 درهم. 150 درهم هذا. سبحان الله، بياسه ناضيه. عنده واحد البركه هنايا عاود. سبحان الله. وهاد البياسات هادو 150 درهم كلشي رخص. بياسات نقيه تبارك الله. الاورانج كاينه الصفيفه. عندك نعطيك 90 درهم كاملين بيه. هنايا كاين عنده شي كيورات باينين، المنقر ديالهم باينين قدامين. سبحان الله اللهم بارك. منقر حليب. وهادو شحال الرئيس؟ هادو قدادمين باينين الخوت، يعني غير المنقر ديالهم. اللهم بارك. هذيك الدكريه هذيك التفيله. اللهم بارك. ماشي انا الخوت الاخ جمال العريشي عاود هنا. اللهم بارك. باقي البركه اللي بقات جبنا الخاوه ديالي واحد 20 بعناهم 90 درهم لواحد اخر. هادو شحال باقيين؟ هادو دابا طاح الفرق شويه، في الاول كان 200 150 دابا وصل 90 دابا 90. هذا بدا الثمن الاولاني اللي جاي تشندل معاه يدي من عنده عاود ينقص له شي ضروري. اللهم بارك اخويا. اللهم بارك وزيد سيدات. انا الخوت هذا قيله مدريسي ياك. شحال الثمن ديالو هذاك؟ نفس الجنس باقي ما فطوم شي واقي. لا دابا مازال كاين. شحال الثمن؟ كاين كيتوالف. مش عندك حشمه نقول 350 موكل باليد فهمتي. نعم فهمت. بياسه باقي كيوكل هادي باقي كتسافر. سبحان الله. امورك عاود خليك واسينا قلتي. لا انا بياسه سعاود انا اللهم بارك. وهادو شحال الثمن ديالو؟ شحال الكوبله؟ ب 100 درهم. الله. هادو قال لك عاد زولهم فروخ. الله. هادو الخوت هنايا جوج بياس هنايا ديال مساته. اللهم بارك. الا بغيتي تحفظ مسات بغاو شي 6 فواق. اللهم بارك الخوت. راه واحد عنده باين ذكر يعني كيبيعو. شحال عامل الثمن ديالو اللي باين ذكر؟ قلتي لي ذكر شحال؟ 450 درهم الخوت. هادو فروخه ديال الميستو. هاد اللي ما كيعرفش الميستو الهاشم يعني الذكر ديال الحسون والانثى ديال الكامل. هنايا كاين هاد جوج بياسات هادو الخوت اللي شفناهم الاولانيين هادوك موكلين باليد.
البياسات هادو موكلاهم يماهم هادو 35 ياك، وواحد اللي ذكر تما واحد باين ذكر، واحد باقي ما باينش بانه ذكر، اللي كيبيع غير ذكر 35 الخص. هاسي فين هما؟ ها هما فين هما الخوت. المهم الذكر 35 ها هو فين هو. في اخرين انتوما سمعتوا الثمن حيت موكلين باليد. تحياتي. هانا الخوت مع الاخ زهير، الاخ جمال حتى هو صوره تاع هذا الاخ جمال حتى هو، هذا عندهم محل في حومه الحداد، وهذا محل حومه ديال النصار. شنو عاود؟ حنا عندنا غير موحلات، الناس صحاب المحلات الكبار والتجاره، الناس بالفلوس ما كيرضاوش يبيعوا، غير الناس فقراء. الناس جوج سنتيم، على ما حافي جوج سنتيم. انا بياسس اللهم بارك هنايا. انا اللي ما رضاش دابا يرجع يرضى، دابا يرجع يرضى ان شاء الله. انا الخوت الاخ زهير هنايا عنده بياسات مخالطين هنايا بيض اورانج. المهم اوبال واحد بياسات الاوبال راهي فين هي. المهم الخير موجود. ها بياسه بيضاء هنايا، ها بياسه بيضاء عاود راه هي فين هي. المهم بياس موجود. اللهم بارك الخوت. هانتوما كما كتشوفوا الخير موجود الخوت في السوق. المهم كانر فريزي راه هو عاود كما كتشوف. هذا عاد بدا كيغني، ها بدا كيفاش غتما كيور بدا كيفاش غت هذا. هادو زوير شحال اثمن هادو؟ خويا باديه من 80 درهم حتى 200 درهم. هادو من 80 درهم الخوت. المهم الاثمنه كما كتسمعوا من 80 درهم حتى 200 درهم، يعني 200 درهم غيكون هاد البويض، ومن 80 درهم فينا طالع. كذلك فريزي غادي يكون 200 درهم، وبياسات اخرين نتوما عارفين بحال هذا هو جور شي 120 درهم. هو بدا كيغني هنايا شويه الخوت. المهم بياسات الوانات هانتوما كتشوفوا، كنحاولوا نقربوا لكم اللي كاينه في السوق. هادشي اللي كاين الخوت. هذا هانا الخوت. هانا بياسه هنايا، هادي عاود هنايا ديال كالوبسيت. هانا اللهم بارك. هانا ليزانس. هانا اللهم بارك الخوت. هانا البياسات ماشي البياسات كيدخلوا من البراكه. شحال هاد كالوبسيت هذا؟ خويا هذاك 300 درهم. هانا اللهم بارك. الى بياسه هذه 300 درهم. واللي بغى ديال التوكيل راه كاينين موجودين. النمره تما قول النمره ديالك زهير اللي بغى التوكيل الخوت. 06 66 40 92 09. هنايا الدراري خوت مع بعضياتها كلشي اخوان. اللهم بارك. بياسات هادو الاخ جمال هنايا عاوتاني. الاخ جمال تا هو راه عنده محل في الحومه الحداد. اللهم بارك. هادو شحال هادو جمال؟ قول لي الاثمنه الخاوه. تما 60 درهم وكاين 70 درهم. كاين الواجب 60 70 الخص. هانتوما كتشوفوا بياسات مخالطين. الاثمنه في المتناول. كانر عاود كذلك. هانتوما الخص هنايا بياسات. اللهم بارك. بياس موجوده الخص تبارك الله. اللهم بارك. المهم الخير موجود الخص. تحياتي. قول النمره ديالك اخاي جامل. 06 41 17 76 15 16 في الاخر الخص. تحياتي.